تجي خليها. اهلا. السلام عليكم. السلام. هلا بالزايره. هاي مال بنت بنتي، من ساعة مال بنتي اعطيتها الورقة الله يستر عليهم الولد. هي هم مدرسه وعندي اثنين مهندسات ماكو تعيين. بس تليفونك. كتبنا هذا مالت بالضمية هاي. بس يا رب مقبولة. قبل عمالك طقوا لي صوره وين الاستاذ. هاك يلا على كلا طق لي صوره وين تليفوني بتليفوني. تليفون حجية. الله شباب. لا تفتيش نساء ولا بس؟ نساء ورجال. نعم. اريد صوره. ان شاء الله. اي والله بدون امر عليك. ليه تجيت؟ والله اليوم. نعم. اي والله. شايل ولا سيارة؟ لا والله ما شايل. الحمد لله. موفق ان شاء الله. الله يوفقك. الله يوفقك يزيد حظك، الله يستركم وياهل حسين. أفلح من صلى على محمد وآل محمد. هاي الإمام نسأل نسلم عليك ونشكرك ووزير الداخلية. أيوة يعني بياض وجهنا إن شاء الله. والله يحفظك إن شاء الله. أنت رئيس الله عليك صورة واحدة.